غير ب 8000 ديال الاورو تقدر دير هاد Ford Transit Custom، خمسة ديال البلايص، double cabine، تقدر تخدم بها، تخرج بها مع العائلة ديالك، غير ب 8000 ديال الاورو. اللي بغاها يتواصل معنا، النمرة هي لتحت. السلام عليكم اخوتي ومرحبا بكم في vlog جديد. vlog ديال اليوم جبت نجيب لكم واحد الطوموبيل، واحد الفورغونيتا، يعني الطوموبيل ديال الخدمه، حيت عملت واحد الفيديو في المانيا وريت الاثمنه ديال الطوموبيلات، كان عليها الاقبال بزاف، يعني ضرب واحد 100,000 مشاهده، والناس بزاف يخرجوا سقساوني على الطوموبيلات، مثلا ديال الخدمه، ديال خمسة بلايص، سبعه، تسعة بلايص، ولا مثلا فيها غير ثلاثه، ولا فيها خمسة واللور مثلا ديال الخدمه. واليوم ان شاء الله دارت واحد الطوموبيل مزيونه وواحد الثمن اللي رخيص وشريتها وهبطت اسبانيا باش نعاشر هنايا وانا من نبيع ان شاء الله الى كتب. ودابا نوريكم الطوموبيل كيفاش عامله، نقول لكم التفاصيل ديالها كاملة ان شاء الله، وكنتمنى تعجبكم. واللي بغى شي حاجه، النمرة هي لتحت في اول commentaire، او لا نقدر ننزل لكم حتى هنايا في الفيديو. اليوم اخوتي غتشوفوا معنا هاد Ford Transit Custom، خمسة ديال البلايص، يعني double cabine، كما كتشوفوا معنا. ال couleur ديالها الزرق مع الكحال مع الجوانات اللي فيها، تبارك الله ما شاء الله، كتجي واعره. هانتوما كما كتشوفوا فيها واحد العموريه اللي تقريبا نقولوا عليها full option. كما كتشوفوا عندها attelage remorque من هنايا. سمحوا لنا الاخوان على حساب طاح لينا الليل، على حساب نتوما عارفين مع السفر وكذا، ما دركناش نصوروها. هانتوما اخوتي les الجوان كيفاش عاملين، الروايد معروفين ديال الفورغونيطات كيجيو 16. انا خوت ندوركم بها كامله. هادو électriques rabattables، هاتو، يعني نقيه. فيها حاجة واحدة في التشابه كامله، فيها الضربات هذه، فيها الضريبة هذه. ها هي اخوتي، دابا نوريكم l'intérieur ديالها كيفاش عامله. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا هادو rabattables، ها انا ها زيجان électrique، باب كيتشدو تفتح من هنايا. دابا نوريكم الداخلاني، هادي full option كما قلت لكم اخوتي. هانتوما تقلب من هنايا، تزيد الصوت، المسائل كاملة فيها، les limiteurs de vitesse هما هنايا. المهم المسائل كامله. دابا نتوما مع الليل وكذا ما كيبان والو، المهم ماشي مشكل، غنزيد نشعل الضو هيدا. انا المهم full option، الطابلو ديالها ضربه اخوتي، انا نوريكم شحال ضربه، ضربه 186,614. جايبه الكاميرا، غادي ندخل الكاميرا باش تشوفوها. هاي الكاميرا، هاي فيني، فيها الرادارات، فيها بلوتوث، فيها ال AUX، فيها الراديو، فيها ال CD، ال navigation، فيها كلشي. OK، ها هي ال maps ديالها خوتي. كاينه الكراسة كيسخنوا، انا نقول شوف هذا الشيفور تا هو كيسخن. sixième، moteur 2 litres، clima خدامه en marche. انا نوريكم اللور كيفاش عامله. انا الكراسة ديالها كيفاش كيجيو، هاتي نخرجوا من هنايا نوريها لكم. عندها باش هاد الطوموبيل باش مزيانه، فيها هاد بالصرفه عامره، هي عندها جوج البيبان، باب من هنا وباب من لهين، يعني عندها خمسة ديال البيبان، واحد، جوج، ثلاثه، اربعه، وعاد اللور الخمسه. هانتوما كما كتشوفوا باقا جديده، هذه يد وحده شريتها من عند السيد. هذه الطوموبيل ديالو، يعني عمرها دازت عند شي واحد اخر، كيخدم بها راسو. اي ما عرفتش ديالاش، المهم علي انا خوتي كما كتشوفوا كلشي جديد، كلشي باقي بلاصتو، tapisserie ديالها باقين، كلشي جديد، كلشي ناضي. نزيدو نشعلو الضوء باش يبان امور مزيان. هانا هادي هي الطونوبيل، سمعت شدت بيرون كيف عامل، تعرف الطونوبيل جديد. نوريكم دابا ال coffre، ها ال coffre كيفاش عامل، كيبقى من اللي بغى يخدم بيها تواسع الله. الديوان هما كيشعلو هادو حبيراطس، وعند هاد القفل هذا كيجي من هنا، كاينه جوج ديالو جاو معاهم الدار، ماشي مركبين هادو، جاو معاهم الدار، جوج ديالها من الدار، وجوج السوارد ديالها تا هما جاو من الدار. والدجاج عندها fumé ديالها original. هادشي اللي كاين. دابا نوريكم من هنايا عاود الاتجاه هذا كيفاش عامله الامور. انا خوتي عند هذا هنايا تخبع فيها شي حاجات. عاد هذا نسيت ما وريته لكم شي، ها هو فينو هنايا عاود بغيتي ترجع. والحاجة اللي واعرة مرة هي هاد ال prise هذا، ها بغيتي تشعل شي ماكينة شي حاجه، ترجي تليفون، يعني بحال راك انت في الدار. الكراسة ها هما فين باش تتحكم فيهم بهادي وبهادي. عاد اللي قلت لكم chauffant كيسخنوا، ناقصه غير ال toit panoramique. الا كان فيها شي toit panoramique مثلا شوف برا من هنا كتكون مزيانه. دابا غنمشيو نوريكم الموتور. الموتور خصني باش نفتح ال capot كيتفتح من هنا كيتفتح شي يعني من الداخل. وبزاف الناس يسقسيوني كيفاش الطوموبيل جبتيها من بلجيكا وانت عامل ال plaques ديال فرنسا. يا اخوتي هذه شريتها من بلجيكا ولا الوراق ديالها ديال بلجيكا، انا نوريهم لكم من بعد. هاد ال plaques هادو ديال 36 يعني ديال العشور، كتقدر تعدلهم من الطوموبيل. مثلا الا كنتي غتهبط اسبانيا، تهبط فرنسا مثلا تاع 10، كتعمل هاد ال plaques هادو وكتهبطها. اولا ديال فرنسا مثلا شريتيها من تما عاد تخرج على فرنسا. كاينه واحد شوية ديال يعني ال trafic باش كتقدر تعدل هادو، يعني بلا ما دوز مثلا ال TUV ولا la visite ولا contrôle technique، يعني على حسب الدولة شنو كيقولوا لها. يعني كتعمل هاد ال plaques هادو بلا ما تمشي دوز ال contrôle، يعني كتشري الطوموبيل هاوته مثلا ثمن رخيص، يعني بلا ما تمشي دوز ال contrôle كيكون فيها شي مشكل ولا مثلا بزاف الحوايج، كتسهل عليك هاد ال plaque هادي. يعني هادي فيها 4 شهور وب 150 الاورو، و plaque اخرى فيها شهر كتعدل ب 260 الاورو. يعني هذه كتبقى رخيصه، يعني كتعدلها كتفادى المشاكل. دابا نفتحو هاد انا لا تفتح ناسي دور هيدا عاود طلع. انا خوتي الموتور ديالها كيفاش عامل نقاوه تبارك الله. دابا مع الليل طاح ما نقدرش نصور لكم بزاف الحاجات بالتفاصيل، ولكن ماشي مشكل. وهادشي اللي كاين. كان هذا اخوتي هو الفيديو ديال اليوم، وهذه الطوموبيل ديال اليوم. كنتمنى تكون عجباتكم، واللي بغاها يتواصل معايا لتحت من يعني عجبوا النمرة ديالي في ال description، ولا عجبروها في التعليق commentaire ولا هنايا في الفيديو. المهم فيما كان عجبوا يعني contacto ديالي كاينه، يعني ما تحرمكمش في contacto ديالي، اولا كتبوا الاسم ديالي في فيسبوك في انستغرام راه تجبروه وتواصلوا معايا. واللي بغى الطوموبيل هادي نيت يتواصل معايا، يعني يصرد ال message اولا ندبروا شي حاجة بحال هادي ولا احسن من هادي ولا اي موديل كيف ما كان. يعني انا موجود، يعني الطوموبيل نقدر ندبر لكم اما من بلجيكا او لا هولندا، ما تكونش بعيدة عليا بزاف، يعني واحد 200 كيلومتر مثلا عليا على الدار. يعني ساكن في بلجيكا في بروكسل، وفي المانيا عاوتاني تكون مثلا ما مغرقاش، يعني واحد 300 كيلومتر من الدار، يعني مثلا دوسلدورف هاد الجوايه هادي نقدر نشوفكم. واغلبيه الناس كندبر لهم من بلجيكا. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وما تنساوناش ب les partages وب les likes و commentaires باش الفيديو يطلع ان شاء الله. وتهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.